بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. فهذه الحلقة 77 بعد 500 في موضوع الخالق، وهي بعنوان حاسة الشم بين الإعجاز في الخلق وعظمة الخالق. إن لحاسة الشم أهمية كبيرة في حياة كل من الإنسان والحيوان على حد سواء، فعن طريقها مثلا يستطيع الإنسان أن يتعرف على الطعام الجيد فيقبل عليه، أو الطعام الفاسد فيتحاشاه. وعن طريقها أيضا يستطيع التمييز بين الروائح الذكية التي تنبعث من الأزهار أو العطور وبين الروائح الكريهة التي تتصاعد من البرك والمستنقعات الراكدة أو غيرها. ولا تقتصر هذه الحاسة على الإنسان وحده، بل إن هناك من الحيوانات ما يتفوق عليه بصورة ملحوظة في هذا المجال. ففي الغابات مثلا، حيث يكون الصراع رهيبا بين الحيوانات المفترسة والفرائس التي تتغذى عليها، تلعب حاسة الشم دورا رئيسيا في حياة هذه الحيوانات على اختلاف أنواعها، وتعتبر أعضاء الشم من أهم الأعضاء الحسية، وهي تلعب دورا هاما في حياتنا وفي حياة الحيوانات، حيث تقوم بإمدادنا بإشارات معينة عن طريق الهواء الذي نستنشقه، مثل نوعية الطعام الذي نأكله أو الصد عنه مثلا في حالة البيض الفاسد. حاسة الشم بين الإعجاز في الخلق وعظمة الخالق. وبرغم أن القدرات الشمية للإنسان لا تصل إلى قدرات بعض الحيوانات مثل الكلاب والقطط، إلا أنها عظيمة وهامة جدا في حياتنا. مثال ذلك الرابط بين الأم وطفلها الرضيع، فالطفل يستطيع أن يميز رائحة ثدي أمه من أي ثدي غريب آخر، ويمكن للأمهات أن يميزن أطفالهن من رائحتهم. إن أنف الإنسان مليئة بالعجائب والقدرات، ولعل أكثر الأنوف التي تلفت الانتباه هي أنوف خبراء الروائح والعطور، حيث اكتسب بعض هؤلاء الخبراء القدرة على تمييز حوالي 10,000 رائحة. هؤلاء الخبراء يمكنهم تمييز أنواع زيت الأفندر من بعضها، بل والبلد الذي زرع فيه والمعمل الذي صنع فيه. وقد أوضحت الدراسات التشريحية المقارنة أن المساحة الشمسية في التجويف الأنفي في الإنسان تبلغ حوالي 3 سنتيمتر مربع على كل من الجانبين. كل جانب من تجويفي الأنف يحتوي على 5 مليون خلية حسية شمية، لكن مساحة هذه المنطقة في الكلاب تبلغ 18 سنتيمتر مربع، وفي القطط 21 سنتيمتر مربع. وهذا يبين أن جهاز الشم في الإنسان أقل حجما من المشاهد في العديد من الحيوانات الفقارية. ولعل أوضح مثال على ذلك هو ما يشاهد في كلاب الصيد أو الكلاب البوليسية التي تستخدم في التعرف على الجناه أو المجرمين، حيث تعتبر قدرة الكلاب على تمييز الروائح المختلفة من المعجزات الحقيقية التي لا يستطيع الإنسان تفسيرها بصورة مقبولة. فهي تستطيع أن تميز بين رائحة إنسان معين ورائحة مئات آخرين من البشر، لكل واحد منهم رائحته المميزة، إذ يكتفي الواحد من هذه الكلاب المدربة بأن يشم أي شيء يتعلق بهذا الإنسان المجهول، كالمنديل أو القفاز أو القبعة أو الوشاح أو حتى موطئ قدم واحدة، ويكتفي بذلك لإخراجه من بين هذه المئات. إلى هنا ونكمل في الحلقات القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.